كيك بكريمه الكراميل ولا اروع، غتحماقوا عليه. كنحتاجو قبصه ديال الملح، بيضة، سكر حبيبات كاس لاروب، وكنخلطوا هاد المكونات جيدا تيذوب لينا داك السكر حبيبات. من بعد كنضيفوا كاس الا ربع ديال الزيت، زيت المائده، وكنخلطوا كذلك هاد المكونات اللي كينسجموا لينا. من بعد كنضيفوا حك ديال دانون او ياغورت، ومن بعد كنضيفوا كاس الا ربع ديال القهوة سريعة الذوبان. غنخلي لكم المقادير كاملين الفوق. من بعد كنضيفوا كيس ديال الكاكاو وكاس ونصف ديال الدقيق الابيض و sachet ديال او كيس ديال خميره الحلويات، وكنخلطوا المكونات جيدا. من بعد كنضيفوا المكون السحري ديالنا اللي هي معلقه ديال الحامض باش يفجج لينا الجينواز ديالنا. كنحطوا الجينواز في اللاطه ديالنا، ومن بعد كندخلوها الفران مده ربع ساعة على نار مهيله. كتخرج كنحطها، انا حطيتها في طبسيل وكادريتها بهذا ال moule اللي كنكادريو به باش نقادو ال dressage. سقيتها بالحليب ودرت فوق منها ال crème fraîche مخلط مع la crème pâtissière بنكهه الكراميل. وهنا الكريمة اللي هندير الفوق باش نزوق بها هي دانيت كراميل مع الكراميل. خلطتهم بجوج وبديت كنزوق من الفوق، ضفت غير دانون ودرتها على شكل ميلفوي يعني في التزواق ديالها. وها هي الكيك تاعنا واجدة، الكريمة غتحماقوا عليها بصحة وراحة.